انتم اخوتي ساليت هذاك الشيء اللي وريت لكم قبيلة. شوفوا الروينه، شوفوا الروينه. عاد غنشطب هذا الشيء هذا. هيا فين الشرجم؟ عدلت هاد الشرجم اخوتي حدا الكسيبه ديالي، ها هو فين صاوبتو. صاوبت اخوتي باش نبقى نطلع على رزقي من هنا، ما نبقى نطلع على رزقي من هنا، غادي نبقى نعس هنايا في هاد البيت هذا. شوفوا الروينه كي دايرة، شوفوا الحالة، شوفوا الحالة اخوتي، شوفوا الحالة. عاد غنجمع هاد الشيء هانتوما اخوتي. شوفوا على روينه كي دايرة والغبابر مع كان الخدام هنا كيضرب بسميتو بالمطرقه، كلشي تغبر، كلشي ما بقى حتى حاجة، كلشي تغبر اخوتي. هادشي كلشي خصو اخوتي يتصبر، كلشي خصو يتصبر. باش غادي نكون قبيلة نخرج هادشي اخوتي، كنت انا اخوتي كنجيب له الرملة وكنعمر له السطال وكنعاونو، كنجيب له باش يعمر الغيران. هذاك الشيء اللي جعلني ما خرجت هادشي هذا، وراه خرجتهم اخوتي كاع ما يتغبروش. تماره يا خوتي يا خواتاتي، تماره تماره تماره. هانتوما كتشوفوا هاد النهار ما شفت لا خش ما حشيت لا ما والو، هاد النهار ما ساليتش. كان عندي اخوتي، كان عندي البنا كان كبير، ركبت باب الحانوت، ركبت الباب هنايا. ويا خوتي وهاد السادة معمرين وشحال بقالي، واش كنقدر اخوتي نهزهم وما بقاش الجهد، ما بقاتش اخوتي الصحة. كرهنا شي سداد خفافين، وين الجهد ما كاينش اخوتي، هادشي ما بقاوش الناس كيديروه. الله يجيب لنا ان شاء الله التيسير ربك. شوفوا اخوتي، شوفوا اللي كان كيضرب اخوتي بالمطرقه، شوفوا كلشي كلشي اخوتي، كلشي كرفت كرفس كلشي اخوتي، هادشي كله تكرفس اخوتي، ما بقات حتى حاجة نقية. وليد وليد حيد من تما ليكي. شوف هاد الشرجم اخوتي جا زويون والله الا جا زوين. نسدو، شوف واش نسد. شوف اخوتي هاد الشرجم جا غزال، غادي نمسحو غدا ان شاء الله. غادي نمسح هذاك البنان حيت انا دابا كمل غندير النهار، وين غدا ان شاء الله غادي نجي عند واحد الجهاطي غادي نسك فيه يفيني ليا هاد الشيء هذا. ها نجيب له واحد شوية د الرملة صفرا ونجيب له شوية السيمه يفيني ليا هاد الشيء باش نضرب واحد الجيرة ويصاوب ليا هاد الشيء من هنا من الداخل، من برا، من برا، من الداخل ومن برا، كلشي خاصو. عاد هادي اخوتي البوكه ونهار كامل ما تتحيدليش على رجلي، نهار من الصباح الا حتى كنطيح النعس عاد كنحيد اخوتي هاد البوكه. هاد العبد الضعيف اللي كتغلبت، تغلبت رجع في الله، رجع في الله اخوتي، رجع في الله، تغلبت اخوتي والله اخوتي، والله القسم اخوتي الا تغلبت، تغلبت اخوتي. انا بناقص من الزواج وما يجي منه، بناقص اخوتي من الزواج، كتحمل معاه مسؤولية كاملة. انا بعدا ليكي هاد البوكه ما كنحيدهاش، وكنت غير ليا راسي كون راني مهنية مخي، وباش ما بقيت نحيد البوكه. دابا اخوتي الولاد واقفين البوليسي، انا هي البوليسي اخوتي، ديما راني واقفة. ما عندك اخوتي لاين قلبي اخوتي راه طايب وعامر، قلبي اخوتي قلبي طايب وعامر، كنشكي غير عليكم الساعة اللي كنشكي عليكم والله الا كنرتاح. قلبي اخوتي كاين شي رجال اخوتي ما عندهم لا نفس لا والو، ميت لهم، داروهم في الثلاجة، قلوبهم داروهم في الثلاجة، ميت له. المراة خصها تخدم، الا ما خدماتش المراة ما كيبقاش خاطرو. نقول له دير شي حاجة جبت حاجة، يقول لك مالك انت ومالك انت، نوض نوض مع الصباح ومالك انت ما تنوضيش. حنا عليكم بالله هذا راجل، هذا يتحل عنده الخاطر، هذا يتحل عنده الشهية. يقولوا لي ما تحل عنده لا شهية لا خاطر. انا بعدا راه كنقولها، الا شافني في هذا الفيديو، الا شافني راه ما عندي شهية ما عندي خاطر ديالو، صافي. الشهية والخاطر كنمشيو عند شي راجل اللي كيتهلا في المراة، كيقدرها، كيحسبها اختو، كيحسبها امو، كيحسبها. الراجل اللي كيتحاسب مع المراة صباح نعساتي صباح ولا صباح مريضه، يقول تقول له نوض، يقول لها مالك انتي. هذاك اخوتي ما راجل ما والو، هذاك غير يمشي. انا مشيت نعس، لقى فيني نعس. انا بعدا كنقولها وكنقولها نيشان بالعلالي، الراجل هو اللي يجيبها من فم الكلب، هذاك هو اللي كنحسبو راجل. تعاونوا ماشي عيب، معاونة ماشي عيب، ولكن كل واحد يدير شويه. وبحال اخوتي المرا تهز الحمل كامل وبزاف اخوتي. انت الراجل عاد بغيت تولد، تسمح فيهم المرا، هادشي اللي عارف. ثاني تصوني عليهم تقولوا ولادي باش بالسوق ولا باش ولا بالنواض بكري مع الصباح في المدرسه ولا باش. بغيت غير نعرف باش ولادي، بغيت غير نعرف باش. ردوا عليا خوتي الا كنت غلطه، ردوا عليا، راه عليكم بالله، راكم تدخلوا الفيديوهات ديالي وتشوفوهم كاملين. وإلا كنت غلطه خوتي ردوا عليا، ماشي عيب اخوتي الا رديتوا عليا، راه كنفتح لكم قلبي، راه كنفتح لكم اخوتي قلبي. ربي لا ما ردوا عليا اش خاصني؟ خاصني الطوله، خاصني التجريده، اش خاصني؟ خاصني اخوتي والو، وين الزهر والو. شنو نديرو؟ قلنا نتزوجو، كنا خدامين اخوتي، يعني كنا خدامين غير على الخوات خاوي، قلنا راه نتزوجو نديرو وليدات، وحتى حنا نديرو عائله، وحتى حنا نسمعو كلمه ماما. ساعه اخوتي تلالي لهم في راسي، تلالي لهم كله في راسي. ما عندك هذوك الوراق عندك؟ ما كنسمعوش. الا كان اخوتي غير الزواج بحال ديالي اخواتاتي، الا كان اخواتي غير الزواج بحال ديالي دخلنا عليكم بلا ما في دياركم. ماشي كنعمم على الرجال، كاينين الرجال، كاين الراجل والله المراه، والله المراه ما كتقد عليها، عزيزه عليه اختو كيحسبها، اختو كيحسبها، مو كيحسبها. كاين الراجل، كاين الراجل ما خدماتش المراه ما يرتاحش، كيضرو قلبو. كيتفقص كيتعصب الراجل، يقول للمراه مالكي انتي، تمشي المراه تقيم نهار كامل في الخلا، كتجيب الربيع وكتخدم، ما تسوق لهاش بحال ماشي مرطه. عادي المهم تجيب له، المهم غا تخدم، المهم فين ما مشات غير تخدم، تجيب له غا فلوس. الراجل باغي غا فلوس، ما باغي حتى حاجه. كان نفس كيهز الرجال على العيالات ويغير على دابا ما بقات غيره، ما بقات زين. شو الشكارة دويضة يليحة. دابا خوتي ودان المغرب وختكم عاقبة باقا خدام، دابا عاد مشى بحالو. مني خوش راه كيهضروني اخوتي الغدايد، يا خوتي الغدايد هما اللي كيهضروني. اللي شاف هاد الفيديو وما عجبوش الحال ينطح راسو مع الحيط، يشوف الحيط وينطحو. انا كنشكي على خوتي المغاربه ما سوق حتى واحد، يسوقوا اللي بغا يقول شي حاجه يقولها، اللي بغا لي خوتي يسول فيا، يسول فيا ويقول اش كلات واش شربات واش كلا ولادها واش شربوا. نادم بالنفخه، نفخه وركب على الخلخه. خليها خليها. كيفاش عمرتوا ليا الزبولات هنايا؟ ها انتم اخوتي اختكم، قلنا عليكم بالله. دابا نكمل معاكم، غنسالي هذا الشيء هذا وغادي نكمل معاكم اخوتي. اللي عجبو هذا الفيديو وعجبته المكافحه اللي كتكافح على وليداتها، اللي ما بغاتش فركه العش وما كي هو مشى بحالاته، حتى انا نسمح له في ولادو. واش انا اخوتي راجل نخليهم ليا؟ انا ماشي راجل، انا غير مراه. انا مراه ما يضحكوش عليا الناس. سامح في ولادو، ايوا صرف عليهم، يصرف عليهم، يصرف عليهم. انا شوفوا، انا كنقول لكم اخوتي المشاهدين واحد الهضره تسمعوها مني، انا وهذا الراجل نتفارقوا ونسامح له في كل شيء، ما نعقلش عليه. ما شوفوا انا راه ما عنديش الكاله اللي طلعوا تهبط معاهم نخدم اخوتي، نسمح له انا في كل شيء، ولادي نتحملهم. وكنقول لكم هاد الكلمه، وكنقول لكم هاد الكلمه وكنشهد عليها، نضرب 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 حتى نطيح. المهم ولادي ما نسمحش فيهم، المهم ولادي ما خصني فراك، ما خصني صاير ديالك، ما خصني حتى حاجه، خصني غير الثقه. انا بغيت غير الثقه، بغيت غير الثقه منك، عطيني غير التيساع. ما بقاش عندي كاع الكانه ديالك، راه ما بقاش. واخا واخا اللي كتمرض دوك خرفان، واخا انا جاياكم. هذيك راه هي شنو ما ديك. شنو فيها؟ تيمومه. ايوا ديال الصلاة، والله الا بقوة طلع الدم، والله ما شفتها بالله، والله بنتي ما ديتها فيها بالله، ما كان ما بقاتش بنتي. عرفتي النمل اللي لقيت هنايا؟ ايوا يا النمل، ايوا يا النمل. في الحيط. كيخرج من الداخل قبيلة ملي كان كيريبو وكيخرج من الداخل من الحيط. عرم قالوا لي ما تقتليش الرزق هذاك، قال لي البنية ما تقتليش الرزق هذاك. ما جاش عندك. قال لي راه الرزق عندك لداخل. ما جاش يأذيك. قلت له انا فين هذا الرزق شتيه؟ قال لي تبارك الله صحيحتك ووليداتك قدامك، هذاك هو الرزق، هذاك هو الرزق. والله الا والله انتم خرجت عاد واحد العرام، راه خرجتو برا، خرجتو برا. كان ديك الساعة قاوي ليا التليفون وما لقيت كي ندير نصور معاكم وخرجتو برا. دابا غادي نمشي نجيب فريشي، غادي ندوز واحد شوية الجفاف هنا، وغادي نجيب فريشي وغادي نعس هنايا، هنا حدا البيت، حدا الكسيبه ديالي. والحمد لله. نفوج. دابا شتي هادي تزيان حتى الجلسة تزيان، كانت غارقة. لا واخا على قد الحال الحمد لله. مشيت قبيلة راه جا هذاك من سميتو من القيادة. قلت له انا كنركب غير الشرجم. حق سيدي ربي. اي والله انا كنركب غير الشرجم على كسيبتين، نعس حداها، لا تمشي شي واحد يضحك عليا ويجيني سكته قلبية. داكشي باش كنعيش. شنو قال لك؟ ها؟ شنو قال لك؟ يقول مشى بحالو. قلت له راه مازال نجيب الجفاف والماء، تدخل تشوف الا كنت كنبني ولا شي حاجة. انا ما نضيعش راسي في هاد البرارك هادو نبنيهم، انا نبني شاي، ما عنديش انا شي دار باش غادي نبني ولا اخوتي. غير البرارك، البرارك علاش غادي نضيع راسي؟ راه عندي فين نتقدع، عندي فين نسقط. الا عاونتوني اخوتي، عاونتوني باللايكات وبالتعليق ديالكم داكشي ودعمتوني، وما الا سهل الله نشري لبناتي شي سكينة. ويني انا نقص في العروبية نصور معاكم وبناتي نشري لهم سكينة فين يقراو. والله ما عندي اخوتي. الا دخلوا لهذيك سميتها اللي في مكناس، سميتها جميعه، ياك الجامعة فين كتكملوا. والله ما عندي باش نكري لهم بالله، والله ما عندي. والله داكشي اخوتي باش بينت وجهي في هاد كوميديا السوشيال ميديا، بينت فيها وجهي باش ياك مع الله ندير شي سكينة لبناتي فين يقراو. والله خوتي ما عندي، والله ما كيعقل عليا شي واحد. هذا كيصور بصح. ها انتم اخوتي، ها انا صغرت، ها انا جمعت وغنوريكم كيفاش جمعت. ها انتم جمعت هاد البيوته ديالي اللي صاوبت لها الشرجم، ها انا جمعتها اخوتي، انا دوزت لها الجفيف، ها انا فرشت الزربيه ديالي، ها هي. وريهم اخوتي المتابعين الزربيه ديالي. ها انتم اخوتي، ها انا عدلت الزريبيه فرشتها، عدلت هاد السديديري، ها هو فين عدلته. نصاوب هادي. هيني اخوتي عامرين بالغبره، عرفتي محيت صاوبت الشرجم كلشي اخوتي عمر بالغبره. كيديروا هنا في الطرف ياك؟ لا هاكا مالك باش يجي زوين. ها غير بلاصة ديال واحد، ها يجي عندنا غير ضيف واحد، حنا ما جاوش عندنا بزاف، غير ضيف واحد. لا روح للبلاصه العانة. ها هو الشرجم فين عدلتو، كيضرب دابا راه طاح الظلام. ها هو الشرجم فين عدلتو، قولي كي جاكم. ها انتم صحابكم غير الا كان الراجل زعما يعدل المراة، حتى المراة الا كانت لاله ومالي وكانت شي مراة نيت حرشه دير اي حاجة لراسها، والله حتى دير اي حاجة لراسها. ها انتم راسي كان لا راجل ولا سيدي نبيض راسي. ها انتم اخوتي، لقيت هاد الغار عامر بالنمل، هاد الحيط. ها هو الشرجم. لا هي مازال النمل، مازال النمل. دابا نديرو له الدواء. ها انتم، ها هو الشرجم، ها هو كيتسد. ها مازال هنايا عاد صاوبتو، عاد حليت وحده الكسيبه ديالي باش نبات فايقه معاها. علاش خلاني هذيك الخشبة هذاك البنات بحيده. ها هي الناموسيه ديالي حولتها لهنايا، ها هي حولت الناموسيه ديالي. ها انتم اخوتي. انا حولت الناموسيه ديالي، حولت حوايج ولدي حدايا. هذا الرحل هذا وعييت اخوتي، تغدا ان شاء الله ونطويه ونشاركو معاكم الا كتب الله. انا ديك البيته اللي كنت كنعس فيها، انا وريتكم السكنة ديالي، ها نتوما الا قبلتوا عليها. هذيك البيته عاني نكمل على هاد الجفاف، عاني اخوتي نكمل هاد الجفاف هذا. مسحت هذيك الغبابر وداك الشيء كلشي مسحته. المهم هي لهنا، شوف اخوتي انا ما بقى حتى حاجة ما كتهم، ما كيهم اخوتي غير لهنا. الا كان لهنا كلشي كاين، الحمد لله الحمد لله اخوتي. جامعه وليداتي الحمد لله، وباش ما قسم الله. والله كنتمنى ندير لا دار لا دوار، غير هاد البريريكه وحمد عليها ربي وشكره، وجامعة وليداتي ومقرياهم والحمد لله. ما كاينين الشلاغميه وما قدوش يا خوتي بالولاد، انا غير بوحديتي. كيطلع. طلع. غيزيد. زيدي هنا. ها يا خوتي، ها يا خوتي ديك البيته فين كنت كنعس، شوفوا كي رديتها، فرشتها لبنتي غتبقى تحفظ هنايا، صوبتها لبنتي. وريهم دوزي فكم وريهم. ها هو الماريو ديال بناتي، واخا خوتي مهرس من هنايا، غير دوريهم خوتي المشاهد. ها انت خوتي هذا غير الشرجم. وشوفوا هذا خوتي غير الشرجم، ها انتم هذا غير دوك الباليزات القدام اللي قدامت عليه شي باليزه كيعطيها لنا. والله ما عمر شي حد ما جاب لنا شي باليزه جديدة وقال غادي ندير لهم شي باليزه حتى هما جديدة. هذا الساكنة معايا فيه الخورده، ها انتوما. والله ما كيجيبوا لنا زعما شي واحد، زعما شي واحد اخوتي في الخارج يقول غادي نجيب واحد الشنطة زوينة ونعمرها بشي حاجة زوينة ونصيفطها لختنا، ونصيفطوها لختنا الدريسيه المكافحه. اخوتي راه غير اللي قدمت عليه شي حاجة تهرست له اليد، تهرست له الرجل، كيعطيها لنا نجمعوا فيها الشنط ديالنا. ها انتم حنا وريناكم دارنا، شاركنا معاكم دارنا، ها هو الصالون ديالنا في راه الحمد لله الحمد لله. ها هو الصالون ديالنا في راه، ها هو. هاد الحويجات غادي نطويوهم، هاد الحويجات غادي نطويوهم، صبناهم. ها انتم كلشي مجموع، بقاو لنا غير هاد الحوايج وهذيك البيته وريناها لكم خلاص. وغندوز الجفاف هاد الزنقة هادي، غادي ندوز الجفاف هاد الزنقة هادي. تبعيني هادي اخوتي، هادي زيدي هنا باش يشوفوا كيبانوا. هادي المدره، المدره ويلاه هادي المدره دايرة حدايا. زيدي زيدي ما كيتبانش. هادي المدره، هادي المدره دايرها حدايا، ديريها تما لداخل، نديرها لداخل المدره. ها نتوما ها فين قصصت، شوفوا عندك موراك اخوتي. ها القص اللي كنت قص وريتكم قبيلة، هاد القص قصتو غير بالشطابه، درت غير حريره وبقيت كنشطوها. ها نتوما ها خوتي قتلوني الحفاري هنايا، كيقتلوني واخا كنسيق واخا ما كيبانش، بدوك الحفاري كتقلع داك التراب من التحت وقتلوني. شديت الشطابه وسرحت هادشي بالشطابه. انا شاركت معكم اخوتي هادشي، اللي عجبو هادشي يدير لي like ويدير لي تعليق ويدير لي ال partage، الله يسهل عليكم. انا شاركت معكم الدار ديالي وشاركت معكم كل ما الموضة ديالي ما فاش شاركتها معكم. ريح والد ريح. وها فين غادي نبقى نعس هنايا، والكسيبه ديالي حدايا ها هي. زيدي هنايا، ها الكسيبه ديالي حدايا، ها باش درت الشرجم، ها بقى نعس كيشوفوها. ها انتم نعس وكسبتي حدايا نعيجاتي، النعيجات ديالي. هذه هي الحياة ديالي، داكشي باش كنعيش خصني نحضيه. واخا شوفوا واخا يا خوتي عندكم شي حد يتعدى عليا، راكم عارفين اللي كاين، ما عنديش وراه خدامه غير على ولادي. الله يسهل عليكم، يعطيونا الثقة وبسلامه عليكم، وتهلاو لي فراسكم بزاف بزاف. وانا شاركت معكم هذا الفيديو، اللي عجبو دير ال like ودير التعليق ودير ال partage. الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم وبسلامه عليكم.